انا ما غاديش نقدر نخلي الوالده. وهادشي اللي كنعيش دابا فانا بفضل الوالده، فهمتي؟ شو ربي كيفاش عوضني. المهم صيفط لي l'invitation، المهم جمعت الوريقات، كلشي مقاد، كلشي هو هذاك. صافي بقات عندي واحد الاشكالية اللي بسيطة، اللي هي انني كنعيش مع الوالدة انا، فهمتي؟ الوالدة عزيز عليها بزاف، والوالدة عندها واحد مرض مزمن اللي هو عندها السكر وعندها ال tension وعندها القلب. كنفيق في الصباح كنقاد ليها كنعبر ليها السكر، الماكلة، كنعبر ليها ال tension، فهمتي؟ مقابلها. قلت دابا لا خليت الوالدة وامشي ما يمكنش. تخليت على الحلم ديالي ديك الساعة على قبل الوالدة، وقلت مهما انني تخليت على الحلم ديالي على قبل الوالدة فراه ربي غادي يجازيني. وهادشي اللي كنعيش دابا فانا بفضل الوالدة، فهمتي؟ شو ربي كيفاش عوضني. حتى الدري قلت له شنو كاين شنو كاين، قال لي صافي اخويا سعيد الوالدين هما الاولين، وشوف كيفاش دارت الوقت وربي عوض. فلذلك انا ما غاديش نقدر نخلي الوالدة.